مرحبا، أنا رغد. لو مريتوا على قناتي قبل بتشوفوا كم تسجيل إلي وأنا برسم بدون صوت. في هذا الفيديو قررت بس أمشيكم على الخطوات اللي بمشي عليها وأنا برسم عشان تعرفوا مخي بفكر بإيش وأنا بشتغل. المهم، الخطوة الأولى هي الرسم بالخطوط اللي ما سجلتها أصلا بس سهلة لأني اعتمدت على صورة. ترى الاعتماد على صور ثانية مش خطأ طالما إحنا بنفلترها بأسلوبنا الخاص وشخصيتنا الخاصة بالرسم. لكن لو بدكم نصائح عن كيف نحن نرسم وجوه معبرة شرحت هذا الموضوع بالتفصيل في فيديو آخر. رح تلاحظوا انه خطوطي مش نظيفة. انا ما بحب انظف الخطوط كتير لاني بتخلص منها بعدين وانا برسم. المهم، خلصنا السكتش، نبدأ بالالوان الاساسية. رح نلون كل جزء بطبقة لحاله، حنفصل الشعر عن البشرة عن الملابس وهكذا. بعدين بحاول من بدري اني اعرف وين مصدر الضوء بالصورة وشو لون هذا الضوء. بعدين بغير البلند مود لأي شي بغير لون الخطوط. أنا ما بحب ألون على خطوط سودا، في مليون طريقة أصلا عشان نلون الخطوط، بس أنا بحب أغير البلند مود لأنها سريعة وسهلة. المهم، بعد ما حددنا الإضاءة رح أحط طبقة واحدة فوق كل إشي وألون وأحط تفاصيل الأشياء فيها. في بعض الفنانين بفضلوا رسم التفاصيل كمان مفصول، كل طبقة لحال، يعني تفاصيل الشعر يكون مفصول عن تفاصيل البشرة عشان يسهل التعديلات بعدين، وهذا بيكون الأفضل. لكن أنا بحط كل إشي بنفس الطبقة لأني كسلانة وبضلني أرسم على اللاير الغلط. أصلا أنا ما بحب ألتزم بالخطوط ودايما بغير رأيي، بس أنا بشجعكم تضلكم مرتبين أكتر مني. في أنواع للإضاءة في هاي الصورة. الضوء العام حيكون من الأمام مباشرة وراح يكون لونه أبيض، بس راح يكون في ضوء من الطرف بلون أزرق قوي. بتخيل هذا الضوء إما يكون ضوء قمر أو برق من بعيد. بكل الأحوال الضوء لازم يراعي الكتل الموجودة في الوجه. كيف يعني الضوء لما يسقط راح ياخد الشكل الثلاثي الأبعاد للرأس. الإضاءة هي اللي بتفهمنا شكل الشيء وكتلته، اللي بتفهمنا إنه الشيء مسطح أو لا. وحاليا أنا بس بحط بقع الألوان اللي بدي إياها في المكان المناسب، نحط اللون صح وخلي الدمج لبعدين. ونحن بنلون لازم نراعي اختلاف الملمس بين الأشياء. الشعر كتل كتير فوق بعضها، رح يكون في ظلال بالنص ورح يكون شكله زي كأنه خشن. أما العيون شكلها أملس وهي لامعة عشان الرطوبة اللي بالعين، فلازم تعكس الضوء بشكل قوي، على عكس الشعر اللي الضوء فيه بتشتت وبتكسر. أصلا بكل الأحوال هذا ما بيفرق لأنه هاي البني آدمية تحت المطر، فآخرتها كل إشي حيلمع أصلا. مرات وأنا برسم بوصل لمرحلة بصير أخاف أخرب على حالي، بيكون فيها تقدم حلو وممكن إني أخرب إشي أو ألون فوق إشي بدي إياه، فلازم أتخلص من هذا الخوف، لأنه الخوف بالرسم ممكن عن جد يشل الحركة ويمنعك من إنك تتقدم. فلما أوصل لمرحلة إني أخاف ممكن إني أسيب نسخة منفصلة من الصورة، أو اللي سويته هون إني سويت طبقة جديدة فوق كل إشي مرة تانية، وهيك بحافظ على الجرأة والثقة وأنا برسم، وبنفس الوقت لو غلطت سهل إني أرجع. لون الملابس ممل، رح أضيف عليها شوية أزرق. بالنسبة للشعر ما لازم نرسم شعرة شعرة، بس نحدد الخصال المهمة ونفرق بينهم، والمخ حيكمل الباقي. بنضيف تفاصيل خفيفة بالهايلايت عشان بس توهمنا إنه هذا الشعر متفرق. ترى اللمعان مثل البهارات، لو بنضيف شوي منه بيكون جميل، بس لو كترنا ممكن تغطي نكهة الصورة، فلازم نحافظ على توازن. لاحظوا كيف اللمعان بارز على الشعر الغامق. دائما اعرفوا إنه ما في نور من غير ظل. لو بدنا الشيء يبين مشع بنحط حواليه ظلال، بس لو بدنا الشيء يبين غامق بنحط حواليه نور. ليش؟ لأنه الألوان شيء نسبي. ولأنه الألوان شيء نسبي لازم أغير لون الخلفية لشيء أغمق عشان يخلي الضوء أقوى. تفاصيل الخلفية سهلة ومش مهمة. عشان أسهل وأسرع علي عملية رسم المطر ما بستخدم فرشاي، أو استخدمت صورة مطر من النت وفلترتها وحطيتها.
وبعدين بنغبش وبنشيل منها التفاصيل بالفلاتر. المطر قسمين، في مطر بعيد حجم القطرات بتكون صغيرة ومغبشة أكثر، وفي مطر قريب مفصول على لاير لحالها راح تكون القطرات أكبر وراح تكون أوضح. الخلفية عبارة عن غيوم وهضاب بعيدة. الهضاب راح استخدم فرشاي حدودها حادة، بس لما أرسم الغيوم راح استخدم فرشاي بحدود ناعمة. وأخيرا الفلاتر، وهون بوقف النسخة المجانية من الفيديو عشان تعرفوا كيف أفلتر الصورة وأحولها من هذا الشكل لهذا الشكل. تابعوني على تويتر إجباري، زائد لازم تسوي اشتراك شهري معي في قناة باتريون بقيمة أنا بمزح $1 بالشهر. الفلاتر مو دايما مهمة في كل صورة، مش دايما نحتاجها، بس أحيانا بتساعد إنها تجمل الصورة حبة شوي. الفلاتر زي البهار، لو كثرنا كأني استخدمت هذا التشبيه. الفلاتر زي المكياج، لو كثرنا منه بنغطي الجمال الحقيقي للصورة وبكون واضح إن الصورة مفلترة، بس لو فلترناها حبة شوي راح تصير الصورة أجمل وبنفس الوقت بضل مظهرها طبيعي، وهذا هو الهدف. أول فلتر بمشي عليه اسمه color balance، اللي هو بتحكم بلون الشادوز والميدتونز والهايلايت منفصلين كل واحد لحال. باستخدام الcolor balance راح أبرد الظلال أكثر بإني أزود الضوء الأزرق، وبعدين بمشي على الميدتونز والهايلايتس وبشوف شو اللي بيعجبني. مش دايما بكون فاهمة شو بسوي لما أفلتر، مرات بس بلعب بالفلتر وبشوف شو الشي اللي بيطلع حلو. طالما ما بكثر وببالغ الأمور بتضل تمام. عشان نخلي العيون تنجذب أكثر لوسط الصورة راح أجيب فرشاية كبيرة وناعمة وراح أغمق أطرافها زي تأثير الفينيات. بعد هيك حطيت كل طبقات الشخصية بملف واحد ودمجتها عشان أعدل عليها اللمسات الأخيرة. شفتوا الطريقة اللي غمقت فيها أطراف الصورة وخليت الصورة تكون جذابة أكثر نحو الوسط؟ نفس الإشي رح نسوي على الشخصية، رح نغمق أطراف الشخصية عشان نخليها مضيئة أكثر. طيب هسا إحنا غمقنا الشخصية عشان نخليها تضوي؟ أيوة بالضبط. حأضرب لكم مثال، لو جبنا شمعة تحت ضوء نيون وشغلناها حنشوف ضوء الشمعة؟ لا، بس لو رحنا على مكان مظلم وولعنا الشمعة ضوها رح يعبي الغرفة. كما قال الشاعر: وفي الليلة الظلماء يفتقد البدر. صح، لو حطيت بدر في الصورة كان حلو. خلاص مش مهم. المهم معنا مركز الصورة اللي هو الوجه، اللي راح يكون لونه هو الأفتح مقارنة بالخلفية وبالملابس وبالشعر. والآن راح أضيف قطرات الماء. بذكركم إنه الشخصية كاملة صارت في طبقة لحالها، بس في نسخة تحت، فلو غلطت بقدر أرجع بسهولة. وللعلم المفروض إني حطيت قطرات المي قبل ما أفلتر الصورة، لكن جل من لا يسهو، بخفي طبقات الفلاتر وبرجعهم مرة تانية. المهم مثل ما قلنا عشان تلمع القطرات بدها لون فاتح جدا مقارنة بلون الوجه الغامق اللي تحتها. طيب يا رغد، مو انتي قبل شوي قلتي انه لون الوجه هو الفاتح، الآن بتقولي عنه غامق؟ أيوة، مرة تانية الألوان شيء نسبي. الوجه أفتح من الشعر والملابس، ولكن الوجه أغمق من قطرات المي. والآن بزود الرطوبة في باقي البنت. الموضوع سهل، بنحط لون فاتح وبعدين بندمجه، وراح تشوفوا انه بيعمل فرق كبير. ترى التأثيرات الخفيفة هاي هي أسهل إشي، وبنفس الوقت بتخلي الصورة تبين أعقد وأحلى بكثير. المهم إنه ما نزودهم كثير، لأنه المكياج زي البهار لا تدخلي جوا عينك، وأعتقد وصلت الفكرة. وأخيرا تم بحمد الله. اللي عنده أسئلة يكلمني على الإنستغرام أو في الكومنتات أو في تويتر، وإقرأوا قصة ماسا على ويبتون لو سمحتوا. سلام.